مال هذا تاني؟ الغزواني، هاد ابراهيم هذا ما تيجي غير ما كانت جايب شي اخبار ملاوطه. الله يحضر السلامة. امين. الله يسمعنا خير. يا ربي امين. ادريس. إيه. انا قلبي مشدود عليا، قلبي مشدود عليا. واحد السلام عليكم. وعليكم السلام. صافي نتمنى ندير لكم هذا الفيديو هذا. واش الخوت كيديروا؟ ça va بخير مزيان، كنتو تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم الخوت في فيديو جديد. المهم كنتمنى انكم تكونوا عاقلين على الدخلة هذه. الناس جداد، المهم اللي الدخلة ديال هذا الفيديو هذا صراحة مش غادي نصور لكم شحال هذه، غير هو جاو صراحة ما جا والو، فهمتيني انا وكوثر. بالنسبة لل plan ديال التعطيله، هي انا صراحة ما تعطلتش، لا هي صراحة تعطلت، ولكن زعما انايا في بالي صافي حبس، يعني صافي عمركم تكونوا تعاودوا. تقريبا دابا جاي العام قلت لكم تيجي فيديو غتسولوني شنو كنت كندير في هذه المدة هذه، صراحة ما كنتش كندير فيها والو باش نجيكم من الاخر. بالنسبة ل cagoule حيدت، حيت كنت عطيتكم واحد الكلمة يعني ان شاء الله لو وصلت 10000 abonnés غنحيدو، ولكن انا حضرت 11 شهر كامل وانا حابس، يعني كون كملت هاد 11 شهر ما شحال نكون ديك الساعة واصل، يعني ما جاتش هاد الغبرة هادي كامل غادي نجي عاوتاني غنبان لكم بهذا. واصلا هذا حتى هو طلع ليا في راسي صراحة باش ما نكذبش عليكم، كان من فيديو انا داير به عرفتي شنو ترى العذاب. المهم سمحت الاخوان على التعطيله هادي، وحسبوها تعطيله حاجة دابا ان شاء الله رجعت، وان شاء الله غتكون حاجة زوينة ان شاء الله من قدام، خدمة اخرى objectif اخر ان شاء الله. المهم هاد الفيديو هذا كما قراتو في العنوان غادي يكون فيديو ديال ال setup. déjà اصلا ال matériel بعتو كامل، من ناحية ديال clavier و souris وال mic حتى هو اللي كان عندي بعتو، داكشي علاش سمعتو شي صوت في الدار ولا خارج الزنقة، المهم ما عنديش كيفاش نفلتري لكم الصوت، يعني دابا كنصور لكم دابا المايك ديال التليفون وصافي. يعني دابا غنوريكم دابا شنو غادي ندير. بالنسبة لل PC و l'écran وال bureau وحتى ال casque باقيين هما هما، اللي كنت بعت هو اني حيدت ال tapis وبعد ال clavier souris كانوا ديال Logitech، وهذه اللي خديتها مؤخرا ديال Razer، هذه ال qualité ديالها زوينة تقريبا بحال Logitech في الخدمة ديالها، غير هي ان هذه خفيفة وكنتي بواحد les LED من تحت، المهم RGB واللعيبات. وعندنا هنايا واحد ring light يلاه في عليها الله وهي اللي خدمات اليوم، شحال هادي وهي كانت خاسرة عندي ما عرفتش كيفاش خدمات، المهم حتى بدلتها عاد فهمتيني، يعني الحاجة اللي كتكون باغيها ديك الساعة ما كتكون، يعني خصك حتى تجيب شي حاجة اخرى عاد هي تخدم. المهم هذا غنحيدها، راه جبت واحد ال ring light اخرى غنوريها لكم ان شاء الله. عندنا هنايا واحد السيبوره ديال ال séchoir وال séchoir براسهم واش كيديروا هنايا ما عرفتش، والله ما عرفتش كيديروا هنايا. عندنا هنايا ديال وصلتي مع AliExpress، المهم هذه ما وصلتش شي 40 درهم، هذه السيبوره ديال التليفون هذه اللي كنصور لكم بها دابا الفيديو. عندنا هنايا الناموسيه مرونة فيها الحوايج العيبات، المهم الناموسيه اش كندير فيها كنعرف كندير، وهذه هي باش كنصور لكم بها دابا الفيديو. المهم هذه نبقى نصور لكم بها كاع الفيديوهات ان شاء الله، المهم لصقات فهمتيني. عندنا هنايا البيرو، هنا راه اكثر من شهر هو عندي البيرو هذا مازال ما قديت ما والو. هذا كيعني انني الى لقيت فيه دابا شي مشكل عارف راسي راه تخوفت بالرجوله. عندنا هنايا ال dips، هنا كنترينيو مرة مرة كنديرو ال sport، واحسن رياضة هي ال sport الدراري. عندنا هنايا sport اخرى، عندنا هنايا كرسي وطابله كنتو déjà شفتوه، عندنا الوراق تخربيق هنايا، عندنا الصلايه ضروري يا اخوان اللي ما كيصليش بينك وبين الله اخويا. وعندنا هنايا عاوتاني الصندوق ديال الضو هنايا ما واصلاش على البيت كامل، هذه راه فيها شي 7 متر. المهم اول حاجة دابا خصنا نديرو هي خصنا نطولو دوك الحوايج، ومن ورا داك الساعة غادي ندوزو حاجة اخرى. المهم بقاو معايا. A few moments later. من بعد الاخوان ما طويت الحوايج، المهم راه خوكم حاتك باش عرف جمعت دوك التخربيق اللي كانوا هنايا، حطيت لكم ال matériel اللي طالع عليهم الفيلم كامل، المهم حطيتو كامل هنايا. عندنا هنايا السلطة ديال الضو، هذه اللي قلت لكم غنبدلها ان شاء الله، هذه اول حاجة غادي ندير غادي نركبها، هذه فيها شي 17 متر المهم على حسب البيت كامل. عندنا هنايا tapis اخرى، هذه خديت tapis في الابيض، خديت هاد clavier هادي sans fil حتى هي بيضاء، خديت هاد ال souris ديال Attack Shark حتى هي في الابيض. المهم setup كامل ان شاء الله غادي تبقى معايا في الابيض لا ما يطلع. عندنا هادو، المهم غنمشي نوريكم التصويره ديال كيفاش غادي يجي. عندنا هنايا ال water cooling ديال Cooler Master غادي نركبها ان شاء الله في PC، les étagères بيضين. عندنا هنايا support ديال ال casque حتى هي غتجي RGB. عندنا هادي كان déjà قديمة كنت وريتها لكم. عندنا هنايا ring light، هادي خديت هاد ring light كبيرة، هادو déjà كانوا عندي، بدلت المايك كنت بعت ديك الاحمر هو ال support ديالو. عاد هذا بزوال RGB، يعني كاين يلعب باللوان كيف ما بغيتي، نرطب الاحمر الزرق. المهم كل حاجة غادي نوريها لكم ان شاء الله كيفاش غادي يجي وغادي يطلع. المهم اول حاجة خصنا نديرو هي خصنا نحيدو هاد التخرميز اللي داير هنا، وان شاء الله غادي نلصقو هذا. هاد السلوم حتى هو اللي غادي يعاونني باش نحيد ونركب. عندنا التحياد خصني نبدا من تما، خصني نحيد البيرون كحزو هنايا، وغنوريكم هنايا ال vue اللي عندي في هاد البيت هذا. ها انتم الاخوان What the fuck? ديما نصبح على الصندال هادي. دابا كان غير بوحدي صعيب ليا باش نصور ونقاد هادشي تاع غير راسي، donc غنحاول نسالي كلشي في دقه وديك الساعة غنوريكم ال résultat كيفاش غادي يجي في الاخر. المهم غتبقاو معايا وانتم غتشوفوا هادشي على عينيكم. ولا باش كتشوف تشوفوا. ضحك ولا لا ضحك، انا جاي. واخيرا الخوت يلاه ساليت. المهم كنت صورت لكم بالنهار، دابا راه الليل، دابا راه شي 2 ديال الصباح. النهار كله وانا مقاتل مع الصمت، قسما بالله النهار كله. المهم كما كتشوفوا هنايا الطابلو قديتو هنايا ركبتو. باش ركبتو بهاد السكوتش هذا اللي كيجي بال face، احسن سكوتش هو اللي عاوني على البيت كامل قسما بالله حتى الاخر. هذا ركومونديت عليه اليوم، وصلني ليه مع واحد خونا، ما خليت ما درتش، درت سكوتش، درت الكولا، درت التفال. Comment؟ دابا جاي شي ساعتين وانا مقاتل معاها بوحدي. الله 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 الله. ركبت رينكلات هاد اللعيبة هادي في هاد السفارة حيت دوك الرينكلات القدام ما صالحينش، وخديت هادي كبيرة، هذا كتجي RGB وهادي حتى هي كتجي RGB. المهم غنحاول نلعب على اللون اللي بغيت والديكور وداكشي. هنايا بقات شاطه ليا مترو هنايا، يلاه جا حد تما كون جا ناقص بيترو غير شي حد هنا غادي يجي ديكور شوية ناقص، اللهم يجي مشايط حسن ليا. البيرو خصنا نمونطيوه. بالنسبة لل PC خرجتو على برا، الصراحة ما عرفتش واش غادي واش نمونطيه دابا ولا غنخليه حتى غدا. اي حاجة غنوريها لكم ان شاء الله، وغادي تشوفوا في الاخر setup في الاخر كيف غادي يجي. وما تنساوش تقيموا لينا ال setup كيفاش غادي يجي. المهم ما تنساوش تقيموا. الصراحة ما عرفتش نمونطيه ولا لا، المهم غنحاول نحلو شوفوا كيفاش داير داك التخربيق اللي فيه. دابا راه كثر من شهر ما عندي، دابا راه لقى فيه دابا شي بياسه ناقصه ولا ما هو عرفتي شنو. ضربني train بلا. المهم غنحلوه انا معاك. اول pièce بلي ساهل، عطاني معاه غير ساروتي هادي، غير ركب لعيبات وصافي. donc الميكا راه هي تما، حيدت تريكو نطويت به البيرو مزيان، عندي واحد المنديل فازك. المهم هذا ما خصوش يقيسو الماء، حتى قاسو الماء غيخسر. مونطينا البيرو سالينا، في الاخر طلع لنا واحد المشكل. عجبني لكم تماك راهي واحد الرجل مهزوزة، ما عرفتش مناش المشكل الصراحة. راه حقا راه زيرت الحديد مزيان، اتفقت في الامان. في الاخر هو ربي يستر قسما بالله. هادشي هذا ما عندكش ليا اخويا حميد. الحمد لله بعدا اللي ما تخورش فيه ما والو. تما غادي نديباني تما بشي خشبه ولا بشي حديده، المهم غنحاول نكالي بها. ودابا شنو غيبقى لي؟ غيبقى لي غنحط ال PC والتخربيق هنايا. المهم Day 2. واش الخوت، المهم اليوم النهار الثاني اخويا كنصور لكم هذا الفيديو هذا. المهم مازال ما ساليش، باقي لي خصني نقاد ال PC في البيرو، مازال عندي داك المشكل ديال الرجل عاد خصني نقادها. المهم طاحت لي واحد الفكرة، يعني مش شديت السكوتش هذا بقيت كندور عليه، وهاد ال partie ديالي غادي نحطها على الرجل. المهم غنحاول نجيبها عبار ويلا قديت الويفي. المهم خليكم معايا راه تشوفوا داكشي، شوفوا داكشي غادي يجينا صافي. راسكم بلي انا ذكي بزاف. المهم هادي ما جاتش تشد عليها، دابا هادي مفشفشه، يعني ملي كتبرك عليها كتهبط. دابا جبت هاد ايوا دابا جبت هاد البواطه هادي غنحاول ندور عليها. المهم هي غادي ديباني. شوف دابا الا جات قدام غنقطع هادي، ما جاتش غنعاود ندور. المهم انا غنهبط حاليا. دابا كتبان لي شاده راسها. المهم دابا غنديباني على ما ندبرش على شي خشبه، وديك الساعة نقاد احسن. 2000 years later. ايوا الاخوان، اليوم النهار الخامس دابا كنصور لكم هذا الفيديو هذا. ما صورتش لكم داك النهار كنت كنقاد فيه، طرا فيه شي بلانات غنقول لكم علاش في الاخر. دابا حاليا دابا ال setup اللي تنشوف فيه داكشي اللي كنت حاطو في بالي ولديك 60% 70% دابا حاليا. المهم حاليا دابا هادشي دابا عاجبني باش ما نكذبش عليكم. البلان ما فيه هو انني تقولش واحد اللعيبة، المشكل انها هي غالية ولكن ماشي مشكل. ما نقول لكم شنو كاين. هادي الخوت هي اللي تقولش فيها، هادي هي اللي كنت غادي نديرها في. المهم هادي ما كانتش غادي تبان في الفيديو، كانت غادي تبان غير قدامي زعما. غنوريكم التصوير ديالها كيفاش كانت غادي تبان ال setup. هادي الاخوان السقات ما خداماش، عنده هاد اللعيبات هادو مفورين ما تيشدوش في اللعيبات ديالهم، ما كيدوش ليا la masse، يعني داك الضو ثقيل ومرة كيخدم مرة ما كيخدمش. شي لعيبات مقادين فيهم شي لعيبات لا. هادي الاخوان ما قنعتنيش، donc صافي. والمشكل هو ان خديتها غالبا على اكسبريس، خديتها ب 800 درهم، المهم شهرين وهي عندي. كان normalement في ديك الوقيته اللي كتوصلتني كان عليا نقلبها وملي نشوف هاد ال défaut هذا كان عليا ندير لها ال retour. المهم الغلط مني انا كان عليا نقلب هذاك النهار. وهذا نصيحة لكم، انا اي حاجة غادي تاخذوها حاولوا تقلبوها مزيان، سواء في المحل سواء ما تكون commande عليها، حاولوا ما ديباسيوش ديك النهار يومين باش يكون عندكم الحق انكم تردوها ويردوا لكم فلوسكم. المهم انا دابا تخورت. درت ال tapis في الميكا ديال الاخرى. المهم انا غنخبيها مرة مرة بغيت نبقى نشونجي على حسب الديكور وكذا. هنا لقيت ال souris هذا خبيتها حتى هي. هنا شي النقاط ديال السوق باغي ندورهم على البيرو. المشكل اللي لقيت في هادو ان ديك الساق اللي كتجي موراهم ما بغاوش يتحيدوا، غيعذبوني هادو. الا كنت غادي نلصقها مور البيرو خصني ندير commande spéciale ولا شي حاجه. المهم غنديباني حاليا دابا ما غادي نخبيهم، ما غندير لهم والو. هاد ال support هادي الاخوان ما جاتش ليا مع المايك. انا normalement خاصها تجي واحد ال partie هنا الا غتشد في الميكرو. هادي جات بحال قلتي مفوريه عليا، ما بغاتش تشد فيه. هادي الاخوان حتى هي هق فيها، غادي نبيعها وغادي نشوف شنو ندير. المهم غنحاول نبدلها، ناخذ شي وحده اخرى ان شاء الله. شنو مازال لي هنايا؟ مازال لي هادي، هذيك جا ديكور تكشف فيها داكشي اللي بغيت. مازال لي هادي عاوتاني، هادي اللي غادي نلصقها ان شاء الله في ال PC ان شاء الله. ودابا غادي ندوز لكم ال PC الخوت، نوريكم ال setup كيفاش جا. ها هو ال setup، غندور لكم الكاميرا تكون مزيان. ها هو ال setup الخوت كيفاش جا. المهم ما تنساوش تقولوا تبارك الله وبسم الله. هنايا كانت عندي واحد ال support RGB كنت وريتكم في الاول، حيدتها ما قوة الخيوط. وغادي نهزو الخوت PC، غنديرو في الكارطون ديال حطيتو هنايا في الارض، وغادي نهزو هاد اللعيبة هادي اللي غادي نركبوها ان شاء الله في PC. المهم ما عرفتش الاخوان واش غادي نصور ولا لا. المهم هو انني غنحاول ندير لكم شي transition خفيفة باش الفيديو ما يجيش طويل. هانتوما كيف ما كتشوفوا اللعيبة هادي فحال هكا، غنديرو فحال هكا. وها هو ال PC الخوت. المهم دابا كنت لكم النقطة جات بزاف، فهمتيني، زعما داكشي vite fait. دابا الخوت غادي نشارككم ال PC، تشوفوا ال plan كيف غادي يولي. المهم 3 2 1. كوتشي فتوني درابولي بيجي تريبولي تتكركش باغي تقولي info قلبك كي نابولي فمي خاسر ما تصلحولي طالوني صحراوي كابر معكس كهرب طباقي قانوني واخد برا كلشي مدرع نتوما gang ديال مينيس وشو هذاك يمشيو باطل. دابا غندير لكم دوره خفيفة على ال plan، بما اني غنشرح لكم ال matériel اللي عندي. اول حاجة غنبداو بها هي هذه كتجي RGB الخوت، كتعطي ديكور زوين في الفيديو. المهم راه كتشارجا كما كتشوفوا، راه هي مشارجي مزيان، يمكن لي تحكم بال couleur اللي بغيت، فيه les effets زوينين. شنو نطفيو دابا؟ بالنسبة لخوت ال PC، شنو اللي زدت فيه؟ خديت هاد USB Bluetooth. المهم هذا هو اللي كيخليني نخدم بال clavier كيف ما كتشوفوا، واحد الشيء هذيك sans fil. ال casque باقي هو هو، اللي بدلت كما قلت لكم ال clavier. هذيك كتجي sans fil اللي كنخدم بها sans fil، هذيك كتجي reed switch. زدت لي هاد ال plan هذا، هذه كنت كنقلب عليها في البيت حتى هي ما لقيتهاش، ولكن ماشي مشكل. هذه يمكن لي يعني نشارجيها ملي ديشارجا ومن بعد نحيدها ونخدم sans fil، يعني ما علينا. درت هاد l'horloge numérique كتسمى، قريت لكم السمية ديالها، حتى هي كتعطي ديكور زوين setup، وملي كتشوف الوقت مزيان، فهمتيني، يعني الوقت قدام عينيك. l'écran باقي هي هي. هنايا ring light اللي زدت، هذه حتى هي الخوت RGB، اي حاجة فيها الوان مزيانه ال setup. المهم تحكم بالوان اللي بغيت، كتجي RGB. المهم طفاو دابا. مايك الخو ديال HyperX بحال اللي كان déjà عندي، غير هو هذا في البيض. عاوتاني عندنا هنايا ال souris ديال Attack Shark، souris زوينة هربانه الخوت، يعني هي كتجي sans fil، يعني كنحيدها من هنايا ونخدمو بها كيف ما كتشوفوا. فاش ديشارجا نهزوها نحطوها بحال هكا وغتكون كتشارج، يعني ها انت بخير مهني. بالنسبة للمايك يمكن لي نتحكم بالالوان وداكشي اللي فيه، يعني غير من ال drive اللي تيجي معاه. كيف ما كتشوفوا الخوت يمكن نتحكم باللون اللي بغيت. المهم احسن من اللي كان عندي. هنايا support التليفون، غنبقى نصور لكم بها الفيديوهات ان شاء الله. المهم تسناو جديد. والكرسي gamer اللي كان عندي déjà ها هو الخوت حضر معنا باش نبقى نصور بيه الفيديوهات. هادشي اللي كاين في ال setup. شنو عاوتاني هنايا؟ هنايا الروينه بغيت نجمعها، هادي كان déjà باقا عندي ديال Good Vibes، هادي كانت عندي، وهادي عاوتاني اللي يمكن نتحكم بها حتى هي، كنتي كتعطي ديكور زوين في التصوير. المهم نطفيوها نشعلوها، بدلو الالوان. هادشي اللي كاين. السبيطه ديال الضو دايرة على البيت كامل. وناز ال tableau success is the best revenge، كتعني انه النجاح هو افضل انتقام الخوت، يعني الميكاب نهار خديت ال PC وهي فيه. المهم غنحيدها دابا قدامكم، غير يا ربي ما ندمش عليها. بسم الله بسم الله. عرفتي شنو؟ تنحس براسي بحال الا واخد ال PC جديد. هيا ها انتم كيفاش جاب الميكا. المهم الميكا كتبدا عقاب، دابا تيبان لي احسن قسما بالله، دابا تيبان جديد. المهم تبارك الله الخوت، هذا هو ال setup، كنتمنى يعجبكم. المهم الخوت هادشي دابا كيبان قدام، كاين كيبان لي شحال هادي قسما بالله. الا صحتي لكم ما بقيتش اي حاجة بغيتو تعيشوا من قدام، حاولوا تحلموا بها دابا وطلبوا الله ربي يسخر لكم فيها، ربي ما يخيبكمش، داكشي غادي يجي مع الوقت ان شاء الله. باش بلا ما نزيد نعطي لكم في الفيديو، انا عارف غادي يجي طويل. ما تنساش تخلي معكم واحد like، ما تنساش تخلي معكم واحد subscribe، وتسناو الفيديو الجاي ان شاء الله. غادي يكونوا المهم غتكون شي حاجة جاية ان شاء الله من القدام. هادشي اللي كاين، نتلاقاو في الجاي ان شاء الله. Peace ان شاء الله. صافي راه سالينا، صافي راه حبسنا. صافي راه سلام. المهم عرفتش راه سلام. ما مني جوج واخا فيا جوج، انا ما حملونيش كاع ما بغاوني. عطاتني ضحكه وقال لي انا خوك.